السلام عليكم. اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map فكرته رهيبة جدا. ال map عبارة عن ركض وسرعة، خاصية جديدة حقت فورتنايت. المهم قبل ما نبدا المقطع، اللي يشوف الفيديو وما اشترك يشترك، بس هذا اللي ابغاه منكم. قناة ريان في ال description، وخلونا نبدا ال map. Okay، practice mode هنا شكله تدريب كيف نظام ال map زي كذا. هنا يقول لك achievements. Okay، في leaderboard. خلصوه. كله 6 دقائق و15 level. هنا يقول لك achievements، complete all 15 levels. ال map عبارة عن 15 level، يقول لك حاول تخلصها بدون ما تطيح. هذا مستحيل تصير يعني. ايش رايك ريان؟ اذا خلصتها طيب، شوف، اذا خلصتها بدون ما تطيح $500، اذا خلصتها كلها 15 level بدون ما تطيح. لكن ال map اللي راح تحديتك على 300، 200 ولا 300، $200، والناس ظلموني يقولون انك انا غشاش وزي كذا. انا فزت 8 ليفلات وهو فاز 7، وهال map 15 level نفس الشيء، اللي بيخلص ليفلات اول هو الفايز. ليفلات اول، مو باللي يوصل للنهاية اول. إيه، اللي يوصل النهاية اول، هذه الزبدة يعني، لان ما نقدر نقيس على هذا الشيء. مو 200، 300. Okay، يعني بزيد ها نص ال 200 يعني دولار. بتعوضني هالمرة الماضية وزيادة. وزيادة نص. 300. ايوه، $300 اذا فزت. طلع الفلوس كذا ها. ايوه، وبعد شوي يقول وقف لي، نعرف هذه. هنا يقول اوه GG GG. هنا في صندوق في النهاية تشوف. أوه، yep تجمع ال GG. فلوس آخر شيء. Okay. حلو، حلو، Okay، خلونا حلو. نبدا. من عندك قدام. Yep، هنا يقول لك sprint. تعال ريان وقف هنا. يلا. يلا، 3 2 1، أوه! Let's go. Okay، قلب الدنيا خضراء. Damn، والله هذا level 1. والله السرعة رهيبة. مره، الو، ما يوقف السرعة. ما شاء الله ما شاء الله. لا والله إيه، يوقف اذا نط. بطيئه من جد. يوقف اذا نط، تشوف انه اذا نط ياخذ قوة اكثر، فهمت؟ اي، يسحب يشفط. اوه، ما يشيلها الا بس النط. Okay، يعني السرعة نفسها ما يصير فيها شيء. Okay، خذ الجزمة الاولى. اي، حتى انا اخذت. Collect two مدري شو. الو. Okay، اللي بعدها. Level 2. لافا. الو، وقف. تكفى. لا لا. يوقف، لا يوقف، تكفى. لا يوقف. لا، تكفى. طيب، يعني المرحلة لا. اللي قبل شوي مو بنت اخذت نقطة، ما حد لين اللي يوصل للنهاية اول، صح؟ Yep. Okay، اي، مع السلامة. وش ال drop اللي صار؟ يقطع ام الغبنه، drop غبي صار. إيه. والله اللعبة اسطورية سلوم. تدري ايش تذكرت؟ عرفت لعبه الجوال ذيك اللي jungle مدري ايش، اللي تركض تنحاش من وحش؟ نفس Jungle. الشيء. Jungle jungle، اصبر، والله ال jungle انا شلون ما اللي مت أنا؟ بعده، اللي بعده. لا لا، ريان ريان، ما تسويها. والله لا. اوه. يا رب، يا رب، يا لا، الحمد لله. رب. انا وقف بسرعة. هنا لا تنقز ها. ايه، ما نبدا ننقز، ما عليك. إيه. قاعد اشوف المشكلة ينقز. المشكلة قدامك، يا الغبنه، cancel cancel. مشكلة ما في مرايات ورا ها، ما يمديك تشوفني ويني. ايه، ما اقدر. Okay. لا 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 لا، لين نقزت انا، يقطع من السباكه. وش، انا شفتك فجاة نقزت نقزه غبية، ايش في؟ انا اخذت coins وجبت ام العيد. نفسك، خذيت ال coins ولفيت لفه غبية، بس الحمد لله اني ما طحت، الحمد لله. خلصنا خلصنا خلصنا، خلصنا. لا لا، هنا وقف وقف وقف. وش ذا اللحسه؟ يمينا بالله تصميم خرافي، يا ساتر، والله التصميم اسطوري. ايش شنو؟ فكرة يا ساتر. مش طبيعية. خذيتها. خلني بشوف ايش عندك. خذيتها. الو، نطيت. وصلت؟ والله اصبر، لا ما وصلت، اني إيه؟ قاعد امشي وقاعد تسلك معي، تبي الصدق يعني. وش النطات؟ جايك والله، حلوة ذي. كأنك في اليابان. يا ساتر. Okay. Let's go. اوه، اخذت coins، اخذت coins، okay. والله اصبر، يذكرني، خليني اكمل كلام. متى تخلص ال round؟ يا ساتر. لا، لا. والله كنا سبايدر مان هذه المرحلة، كنا سبايدر مان. وش النطه؟ يقطع ام الغب. Okay. Okay. لا سلوم. بسم الله، الو، نزلنا تحت، نزلنا تحت، جزمه جزمه. قريب من النهاية. Okay، يمين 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 يمين. Okay. والله لازم تركيز عالي عشان ذولي اللفات الغريبة. الو، ندخل هنا بعدين. وش ذا الظلمة؟ الو، درج. الحين Okay. المفروض ما اغلط. لف يسار. المفروض ما نط. اغلط الحين. نط نط. الو، خلصتها خلصتها. لا. شلون يا okay، سويت اخيرا. خلصتها. خلصت اللي Okay. بعدها. Okay، yep. يو. والله طويلة. Okay. والله طويلة، الله يعينك. والله لا، توقعتها حتى نطه ذي. ال map الياباني ذا بعد مرضه مرة طويلة. مرضى. مرضى، كنت اقول مرة وبرضه مرضى. واضح انك مرتفق مرة. انا الو، ما شاف شيء عندي انا. وين اروح؟ ولا لا؟ ورت انا، ورت، رحت لما جزمه، تركت ال map، يا الله. بس حركاتي وين؟ Okay، صار. Okay. جايك جايك. والله جايك، العظيم جايك، ذي جايك، تتوقعها جايك. النطه اللي قبل شوي. Damn يا الالوان. والله رهيب، والله رهيب مرة. بس يا اخي صدع بالواحد. ما يمديك تشوف زي الناس ذي الصدق. Okay، سيده هنا نطه، هاتي نطه بعد. أدي هنا اوه، الى متى؟ الى متى؟ إيه؟ ممكن يا ما بتخلص ما ادري level. يا رب. والله طول، والله. الله. الو مت مرة ثانية، وش السالفة؟ اي والله قدامي. سويتها. يلا مع السلامة. كيف سويت الريان من اول مرة؟ الو هذه وش هي؟ okay نحاول نسيطر على الوضع، ما نلف زيادة. اوه اللي بعدها مصيبة سلوم. وش هي؟ الو فضائية، فضاء فضاء فضاء. وش اللفات؟ gliders ما gliders. okay الو يا ساتر يا ساتر، يفتح بيبان وبعدين طيران. الو هنا هنا عشان اخذ الجزمة، ما ابغى الجزمة الله ياخذكم. ريان اضغط رقم 2. يا حيوان يا حيوان. وش بالله وش؟ والله شفته هنا في ال inventory، وش تسوي بالله؟ لا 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 لا، يقول روح ال hub. سلوم يا ورع، شكلك تلعب علي، شكله وداك بعيد. ما رحت يقطع ام الغبنه، شكله صدق ما دفك ولا شيء، وداك level skip شيء. لا والله قال لي خل نجرب الحين. الو يا ال map، اصبر نضغط مرة واحدة يا عيال، والله نضغط cancel بالغلط، وال map هنا جامد. يا ساتر يا ال rainbow. الو شرطه. اوريك سلوم، تلعب باعصابي. ها مو باعصابي، تلعب مخي عشان تعداني. ساتر ريان يا ساتر، ال map عندي والله جامد، اقسم بالله level خرافي يا اخي، يفتح النفس. يا ساتر خلص هذا. okay يا ساتر الحمد لله. ساتر الو الو، ضغطت بالغلط والله ضغطت بالغلط. يلا جاي ضغطت بالغلط والله. شوف كيف الباصات حق فورتنايت. wow okay النطه في النص انت تعديتها. ايه استغربت. okay والله وصلت. لا الحين ما تعديتها. والله وصلت. يا رب يا رب يخلص ال level. والله ما له داعي اموت، تكفى تكفى، ما ابغى اموت، تكفى تكفى تكفى. الو الو الو، جنب فتيك ينطط. يا ساتر وانا اروح وانا اروح. حلو الو، اقسم بالله اسطوري والله اسطوري. وش ذا اللي عندي؟ معمل كيميائي فيه تجارب. طبعا قاعد اكيس، ما له دخل في التجارب، بس الو وش اسوي انا؟ اشوفك تعطي من كيس. okay تحت. حلو وش باصات ذي وين؟ يا ساتر يا باب. الو جزمه كيف خذيتها؟ الحمد لله. okay وش ذي؟ والله انك صادق كنا معمل والله، تجارب تحت. طب في البحر، شفت تتحول ولا لا؟ الو خلصنا. يا ساتر تصميم يوجع العيون بس خرافي خرافي. وش في صوت راحلة؟ لا يطيحه لا يطيحه. okay والله ال map اقسم بالله اسطوري مرة مرة مرة. اهدي اللعبة ها. وشوف كيف نظام زحلقه بعد. طحت في اخر شيء، قطع ام الغبرة عادني من اول شيء. طحت في اخر الماء ال level. okay جنب فتيك ثاني. يا اخي كيف فكر في ال map ذا؟ اقسم بالله انه خرافي يا عيال بشكل. يا ساتر حتى نظام الزحلقه. لا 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 لا, لا ما عيدها من جديد يا اخي. ال gold. okay شوف نظام الزحلقه هنا كيف. يا اخي ودي اصفق راعي ال map بس ما ابغى اخسر. صفقة مو بصفقة، اصفق لراعي ال map. انا ليه فكرت انك تصفقه؟ لا لا يطيحها. شلون سلكت هذه؟ ما ادري والله العظيم، ما ادري ايش قاعد يصير. انا حرفيا انا في نفس المرحلة حقتك. لا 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 شوف بعطيك hint ولا خلني ما بعطيك. لا تعطيني بتطيح نفس الطيحه. اتحداك تخلصها بدون ما تطيح. طيب okay بعد شوي طبعا. ايه okay توك اللي بعدها. بالله ما حط شيء، وين الطريق؟ الله يا اخي اقول لك اعطيك hint ذا. لا تديني لا تديني لا تديني لا تديني. هذه قلنا انه ايوه والله ضبط. لا قدام الفوز، اقسم بالله قدام الفوز، والله قدام الفوز. سري لك لا تديني لا تديني يا رب. ما ضبطها ريان، لو ضبطها ريان صدقوني بيفوز في ال game كامل. اي okay عرفت. وقف ال sprint من نفسه، وقف ال sprint من نفسه. يا رب ما يخلصها تكفى. يا رب يا رب. let's go let's go. لا والله جنبتك. ايوه اخيرا خبر ريان. يلا خلينا نشوف وش بتسوي الحين. الو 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 وش ذا؟ كله لفات. الو الو اصبر. وش هذه؟ تراك بديت تقلتش عندي. الو تراك بديت تقلتش عندي. سوي هنا؟ قاعد امشي انا صح ولا ايش؟ والله شكلي يمشي صح ان شاء الله يعني. لا شلون حطيت انت؟ شلون لفيت ذي؟ let's go. بلف شكلك. شو سويتها؟ شو سويت اللفة ذي القوية؟ رست قعدت فيها طولت ترى قبل ما تخلص حقتك. okay انا ابغى احل هذه. يوه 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 الله جيتك بس الركب يركب وسط ال map. okay اركض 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 اخوي عامر. اركض اخوي عامر من جد. يا ساتر ال map. حلوين وذا. شوف العمايل حقت الشخصية قاعد تطير. wow. الو وين اروح؟ وراه وقف ال sprint. الو وين اروح انا؟ اروح والله وين نروح؟ 50 دائرة قاعد ادور في نفسي. okay من هنا من هنا. انا تو سويت صح بس في نفس الوقت صرت اختصار ما له داعي. ايش قاعد يصير؟ okay اتوقع هنا. اين الطريق؟ انا شايفه فوق والله، انا شايفه فوق بس ما ادري هنا صح ولا غلط. الو قاعد ادور انا. ارجع نفس المكان. يا الله هنا فوق فوق فوق. اين الخروج من اين الطريق؟ بعدين يمين. اين الخروج من اين الطريق؟ يا رب والله دوخ. هذا هو هذا هو. والله شكل ضياع قاعد الحق. والله دوخان اقسم بالله. والله العظيم يا اخي ما غريب. عرفت اللعبة. يا ساتر. اصبر. no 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 تكفى. اصابعي تشنجت انا. اصابعي تشنجت كله بسبة الجزمة. لا رحت معك بالجزمة بعد. الله ياخذ من غبنا. الله. okay عرفنا ان كذا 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 كذا. نروح سيده نروح سيده. ايوه امورنا طيبة. مرة طيبة. امورنا طيبة. بعدين ننط على هذه. وراك قاعد اشوف النهاية. يا الله النهاية. يا رب يا رب خلصناها. وش ذا؟ باقي مرحلة باقي مرحلة. جوا المويه جوا المويه يا شباب. وش ذا السرعة الزايدة هنا؟ يا ساتر. الو الو هذه كيف؟ لا والله وقفني هنا يقطع من نفس الشيء مستحيل انك اصلا ما تنط ما يعلق. هذا وشو؟ يا ساتر والله يدور. انت علقت والله. انك تبغى الفوز. اي صح هنا صح. استفدت. لا استفدت شباب. الله يا اخي ثاني مرة استفدت. انا ما ابغى ال 300 دولار تروح. ما ابغى 300 دولار تروح. لا يا ساتر وش ذا؟ طويلة ذي ما تلاحظ؟ مرة. يا الله واضح اني منغبن اقسم بالله. حرام يروح الفوز على اللي سويته قبل شوي انا. يا رب يا كريم والله ذي تنرفز مرة يا اخي. تدوخ جاية ما ادري شلون. غبية مرة ذي. لازم نعرف ان هذه هي المقصودة. هذه النقزه. okay حلو. بعدين okay yes. اصبر باقي اخيرة. هذا اللي في 15. يا ساتر ال map. اوه okay انا قربت. اقسم بالله تصميمه هذا اسطوري مرة. لا طلعت ice cream sandwich. yep شوف كيف الالوان. شوكلت فانيليا فراوله. okay اول مرة اعديها هذه. بعدين okay. اوه على بالي انه بوديني شيء. وش ذا؟ لا الشوكلت. لا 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 والله عليك. ايه اخوي عامر وين رايح؟ والله مع نفسك. والله متى. بسم الله بسم الله بسم الله. ايوه نكمل هنا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يا ساتر هذا وش؟ اشتهيت شوكولاتة وانا توني ماكل. ايوه يا ساتر يا ساتر يا ساتر. يا رب يا رب. جرتني ذي الله ياخذ. اوه الجزمة شطفتها الله ياخذ بليسها. بس ما لي دخل في الجزم. والله احس في النهاية بيصير لك جوائز خاصة اذا جمعت جزم. الجزم عشان تشتري. كيف طحت انا؟ كيف جنبتي؟ كيف؟ كمل. نقدر ناخذ جزمه ولا لا الحين؟ يا رب والله ما بهمي يعني. في طريقك 2000 years later. ليته يوصل. اي والله ليته يوصل. جاهزين ان شاء الله لهذا. ما نبغى جزمه، ما نبغى شيء خلاص. نعرف ان هنا بعدين هنا بعدين هنا بعدين هنا. وجاني جنفتك الحمد لله ضبط. الحمد لله الحمد لله. yes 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 الحمد لله. يا ساتر حتى الحق GG خرافية. وش ذا ال map؟ ترى جنفتك جانا مع بعض. كيف اروح؟ تخيل توصل قبلي. خلني اوصل انا. okay لازم نرفع نفسنا قبل. حلو حلو. yes الحمد لله. ابغى اجرب شهر ال GG. يقول لك خلصت 26 دقيقة. سويتها مبكر يا ريان. اوه damn حلوة والله مرة. زبدة رقي نفسك فوق عشان تفك ال glider. تتعبون هنا. claim reward. okay فات unlock. okay روح هنا. وش ذا؟ إيه بس كيف نفتح؟ what؟ leave هنا. leave هنا بس؟ okay. اوه ال trail هذا يقول فتح. شو؟ افتح واحدة منهم. تحت package جاك حق المويه. تحرك. هلابي وشو؟ فقاعات. اي والله جاك. okay الحين اشوفه يوم نطيت. نشوف هذه حريقة. والله حريقة. شوف damn ال map. اسطوري، لازم تلعبونه. شفتوا المقطع ما شفتوه لازم تلعبونه، لازم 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 تلعبونه، رهيب جدا. يعطيكم العافية على المشاهدة، اللي ما اشترك يشترك في زر التنبيهات، ونراكم على خير في امان الله. سلام.